السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا الكور ديال اوبتيك جيومتريك على الموقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نحاولوا اننا نستنتجوا لو غولاسيون دو كونجيغيزون كما العاده. الوغ عندنا واحد الرسم وعندنا واحد لي لونتي. الوغ كما كنشوفوا عندنا واحد الاوبجي عطانا واحد الايماج الفوايي اف و اف بريم ولا سونتر او واللاكس اوبتيك اللي عندنا هنايا. الوغ غنحاولوا اننا نجبدوا الغولاسيون دو كونجيغيزون باستخدام هاد جوج اشكال هادو. كما كنلاحظوا ان الشكل الاول كيتكون من دو تريونغل وهما او ا بي او ا بريم بي بريم، هما اللي عندنا في الشكل هنا او ا بي او ا بريم بي بريم. يعني هزينا هاد الجوج مثلثات هادو كما كتشوف في هذا الشكل وحطيناهم هنا باش نفهموا اكزاكتومون كيفاش نجبدوا هاد الغولاسيون دو غوس. اول معادله نجبدوا في هاد التريونغل وهي المعادله ديال المثلث كما كنعرفوها، قريناها في الكاتريام. كما كنتو كتعقلين الا بقيتو عاقلين كنعرفوا ان المسافه ا بي مقسومه على ا بريم بي بريم مقسومه على ا بي كتساوي المسافه او ا بريم مقسومه على او ا. هذه راه قريناها في الكاتريام غولاسيون نتاع المثلث. اشنو قلنا المسافه ا بريم بي بريم، هاد المسافه هذه مقسومه على المسافه ا بي مقسومه على المسافه ا بي كتساوي لنا المسافه او ا بريم او ا بريم مقسومه على المسافه او ا. سي سامبلومون هي هذه او ا. الوغ هو هذا الغولاسيون الاولى اللي نقدروا نحتاجوها باش نستنتجوا لو غولاسيون دو غوس. غادي نمشيو للتريونغل الاخرين. الشكل الاخر كما كنلاحظوا الشكل الاخر كيتكون من جوج تريونغل وهما اي او اف بريم و بي بريم ا بريم اف بريم اللي عندنا في الشكل هنا. كما كتشوفوا عندنا اي او اف بريم وعندنا بي ا بريم اف بريم اللي عندنا في الشكل هنايا. كما كتشوفوا هنايا هذه راه اي هنا او اي، يعني هذا هزينا هذا التريونغل هذا كما كتشوفوا ها هي اي او اف بريم، هذا المثلث هذا وهذا المثلث هذا اللي هنايا هو هذا هو بي بريم ا بريم اف بريم هو هذا. يعني هزينا هذا المثلث نديروه بالحمر باش يبان مزيان. الوغ هزينا هذا كامل، هذا المثلث هذا هو اللي هزينا، هاد لابارتي هذه هزينا حطيناها هنا باش تفهموا مزيان. الوغ غنديروا لو غولاسيون كما عندنا نتاع تريونغل. اشنو قلنا ان ا بريم بي بريم مقسومه على اي او اشنو كيعطينا عفوا او اي كيساوي لنا المسافه ا بريم اف بريم مقسومه على المسافه او اف بريم. صافي. الوغ يعني المسافه ا بريم بي بريم مقسومه على او اي كتساوي لنا المسافه اللي عندنا ا بريم اف بريم مقسومه على او اف بريم مقسومه على او اف بريم. هذه هي الغولاسيون الثانيه عاد نحتاجوها. الوغ اشنو كنلاحظوا اون ا نكتبوها هنايا اون ا. اشنو كنلاحظوا هنايا كنلاحظوا ان المسافه او اي عفوا او اي كتساوي لنا المسافه ا اي لان هذا اون باراليل وضربنا في هذا اللاكس هذا اللي كنشوفوا انه عمودي مع هذا اللاكس اوبتيك. يعني ان او ها هي او اي كيساوي لنا ا بي. سي سامبلومون اون او اي كتساوي لنا ا بي. كنلاحظوها في الشكل عندنا هنايا. الوغ الا كانت او اي كتساوي لنا ا بي يعني ان هاد او اي نقدروا نعوضوها بأ بي. الا عوضناها هنايا نقدروا نعوضوها هنايا بأ بي. او اي نقدروا نعوضوها بأ بي. الوغ نحيو هادي باش نكتبو هنايا. الوغ عندنا هذه هي الخاصيه الثانيه الغولاسيون دو اللي نحتاجو. هذه هي غولاسيون دو بالنسبه لهذا الشكل هذا. الوغ واحد وجوج واحد اي دو، هاد الغولاسيون هذا اش كنستنتجو من هاد الغولاسيون كنلاحظوا ان ا بي مقسومه ا بي بريم على بي ا بريم على بي بريم مقسومه على ا بي كتساوي لنا او
ا بريم مقسومة على او ا. وعندنا نفس الحاجة هنايا، نتا ا بريم بي بريم ا بريم بي بريم ا بي ا بي، يعني هادي كتساوي هادي، يعني ان هادي كتساوي لنا هادي. الوغ دونك فإن او ا بريم على او ا كتساوي لنا ا اف بريم مقسومة على او اف. زين شحال كتساوي لنا؟ الوغ نحاولوا اننا ندخلوا العلاقه هنا، ندخلوا او بيناتهم. كيفاش؟ زعما غنفهم لكم. عندنا ا بريم اف بريم كتساوي لنا ا بريم او، دخلنا او زائد او اف بريم. هادي سي سامبل، هادي غولاسيون ساهله. الوغ داكشي اللي نديرو هنايا، غادي نحاولوا اننا نديرو او اف بريم، عندنا ا اف بريم عفوا ندخلو او هنايا زائد او اف بريم. سي بيان. الوغ كيما كنلاحظوا ان مقام عندنا نقدروا اننا نفرقوا لان عندنا الزائد والناقص، يعني اننا نقدروا نديروا بحال هكا، نديروا اف بريم هنايا ونزيدوا هنا او اف بريم. ما درنا والو، فرقناهم. اشنو كنلاحظوا ان او اف بريم مقسومه على او اف شحال كيساوي لنا؟ واحد، يعني كتساوي لنا واحد زائد ا بريم او مقسومة على او اف. سي بيان. إلا قلبنا هادو رديناهم او ا بخيم، شحال كتساوي لنا؟ واحد ناقص او ا بخيم، لأن حيت كنبدلو هذا كنرجع الإشارة سالبة عكس الإشارة اللي كانت مقسومة على او اف. الوغ اشنو كنستنتجو؟ أن هادي كتساوي لنا هاد العنصر التالي، أن او ا بريم مقسومة على او ا شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا واحد ناقص او ا بريم مقسومة على او اف بريم. صافي. الوغ نحاولوا ان هاد الواحد هذا نردوه او ا بريم على او ا بريم. او ا بريم نردوه او ا بريم مقسوم على او ا بريم، لان عندنا واحد كيساوي او ا بريم مقسوم على او ا بريم. سي سامبل. كتساوي لنا نحاولوا اننا نعملوه ب او ا بريم، يعني هاد او ا بريم نحاولوا اننا نعملوه بهاد او ا بريم، تمشي هادي وهادي مع هادي. الوغ الا عملنا بهم غادي يمشيو، يعني غتبقى لنا عندنا او ا، عفوا نديرو هكا، كاينه او ا كتساوي لنا واحد على او ا بريم ناقص واحد على او اف بريم. سي بيان. الوغ لاحظ معايا، الا حاولنا اننا هاد او اف بريم جبناها لهنا وهادي نجيبوها لهنا، شحال تعطينا؟ غتعطينا هاد الغولاسيون دو كونجيغيزون. نكتبوها هنايا، هادي هي الغولاسيون دو كونجيغيزون. الا جبنا هذا لهنايا وجبنا هذا لهنا، يعني غتعطيك او ا بريم واحد على او ا بريم ناقص هادي نجيبوها لهنا غتعطينا ناقص لان كانت عندنا زائد او ا. سي بيان. كتساوي لنا هادي راه جبناها لهنا عندنا واحد او اف بريم. سي بيان. الوغ اشنو كتلاحظوا؟ كنعرفوا ان او اف بريم وهي لا ديستونس فوكال. ديستونس فوكال درناها في الدرس الفات، يعني انك كتساوي واحد على اف ديستونس فوكال، وواحد على ديستونس فوكال كيساوي لنا فيرجونس، يعني كيساوي لنا سي. سي بيان. الوغ هذه هي لو غولاسيون دو كونجيغيزون. حنا استنتجناها. كتبان لكم يقدر يقول لك البروف ديمونطري لنا لا غولاسيون دو كونجيغيزون، يعني خاصك دوز له هاد المراحل كاملين في كيستيون دو كور. المهم من هادشي كامل انك خاصك تحفظ هذه اللي بالاحمر، خاصها تكون محفوظه. واحد على او ا بريم، او هو لا سونتر، ا بريم هو الايماج اللي لقيناه في داك الطرف، ناقص واحد على او ا ايكال واحد على او اف بريم. اف كنعرفو ان الفوي اف بريم هي هادي. الو كتساوي لنا واحد على اف وهي ديستونس فوكال كتساوي لنا سي. الوغ هادي خاصها تكون محفوظه،
الا ما عرفتيش حتى انك تبرهن هذه هي اللي كتحتاج بزاف التمارين. ما كنتيش حافظ هاد غولاسيون دو كونجيكيزون، التمرين ديال لي لونتي امبوسيبل انك تخدمو الا ما كنتيش حافظ هذه اللي بالاحمر. هذه خاصها تحفظ، وها البرهان ديالها هو كيما درنا لها البرهان. قلنا اننا كنحتاجو نعاودو عاود نشرح في ساعه. قلنا اننا كنحتاجو جوج اشكال. الشكل الاول كيتكون من دو تريونغل هما هذا التريونغل هذا هاد جوج، والشكل الثاني كنحتاجو هو اللي هذا بالاحمر هذا الصغير. الوغ هاد الشكل اللي كنجبدو هاد الغولاسيون هادي ان ا بريم بي بريم مقسومه على ا بي كتساوي لنا او ا بريم مقسومه على او ا. نفس الحاجه بالنسبه لهاد الشكل هذا، عندنا درنا ا بريم على بي بريم مقسوم على او ا كيساوي لنا ا بريم اف بريم مقسوم على او اف بريم كما درنا هنايا. الوغ من هاد جوج غولاسيون لقينا ان هذيك اللي لقينا ان باش مشينا لهاد المرحله قلنا ان المسافه قلنا المسافه او اي اشنو كتساوي المسافه ا بي. هذه هي اللي كينساوها الناس، هذه خاصها تعقل عليها في الشكل ان المسافه او اي كتساوي المسافه ا بي. شي سامبل. وبلاص او اي هنايا كانت عندنا او اي عوضناها ا بي، ها هو هذا يعني عطاتنا هذه كتساوي هذه. ومن تما كنحاولوا اننا ندخلوا او هنايا. الو عطينا واحد انا نقلبوا هذا باش تعطينا الموافق لان حنا بغينا او ا بريم، لان عندنا هنا او ا بريم وبغينا حنا نطيروا على او ا بريم. داكشي علاش قلبنا هادو وعطاتنا الموافق. الوغ جبنا هنايا طرنا على او بريم طق هادي جبناها لهنا هادي جبناها لهنا عطاتنا هاد الغولاسيون هادي. وكنعرفوا ان او اف بريم كيساوي لنا ديستونس فوكال اف واحد على اف كيساوي لنا سي. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي. الوغ نديرو دابا الكرانديسمون. الوغ صبر نمحيو هذا. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي. نمحيو هادشي حتى هاد الكرانديسمون خاصو يكون محفوظ شي سامبل. هاد الكرانديسمون ما كيتبدلش بحالو بحال البارتيات اللي درسنا اخرين. كرانديسمون. الوغ كرانديسمون باش كنرمزو بكاما اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا ا بريم كيساوي لنا ا بريم بي بريم مقسومه على ا بي اللي كتساوي لنا او ا بريم مقسومه على او ا. سي بيان. الوغ هنا كنستنتجو واحد الحاجه. الا كانت غاما هاد غاما كانت بوزيتيف موجبه فان الايماج اللي غادي نلقاو اشنو غادي نلقاو ميم سونس، يعني نفس السونس ديال الاوبجي. يعني الا كان الاوبجي طالع للفوق ولقينا غاما موجبه فان الايماج غنلقاوها طالعه للفوق. صافي فهمنا هكا بلس وهكا بلس. صافي الا كان الايماج طالع الاوبجي طالع للفوق فان الايماج غتكون حتى هي طالعه للفوق. الا كانت غاما موجبه، الا لقينا غاما سالبه يعني ان الايماج ماشي في ميم سونس، يعني السونس كيتخالف سي دو اوبجي. يعني ان بحال هذا المثال هذا نلقاو ان غاما مالها سالبه. علاش؟ لان عندنا الاوبجي طالع للفوق والايماج مازال تحت، يعني ان غاما لقاوها سالبه. سي بيان. الا لقينا القيمه المطلقه ديال غاما، القيمه المطلقه ديال غاما راه توجور موجبه. لو فالور ابسولي ديال اي حاجه كتكون موجبه. يعني المهم موجبه يعني كبر من صفر، تقدر تكون 0.5 0.6 1 2 3. الا كانت كبيره على واحد صافي، الا كانت ستريكتومون بوزيتيف على واحد صافي. اشنو غادي يكون؟ غادي يكون الايماج مالها ايماج لو غران اوبجي كاوبجي. صافي. يعني ان الا كانت غاما هاد غاما اللي لقيناها لو فالور ابسولي ديالها كبر من واحد، يعني هاد غاما هادي لقيتيها بحال ناقص 5 درتي لو فالور ابسولي يعطيك 5 راه كبر من واحد، يعني غادي نلقاو ان هاد الايماج هادي كبيره على هاد الاوبجي. هاد الايماج غتلقاها نازله هكا بزاف على الاوبجي شي سامبل. العكس بالنسبه للغاما الا لقيناها صغيره من واحد لو فالور ابسولي، يعني لقيناها محصوره ما بين 0 و 1، يعني 0.5 و ناقص 0.5 بحال هكا. درنا فالور ابسولي ديالها تعطيك 0.5 و 0.5 كما كنشوفوا ان كبير عليها الواحد، يعني ان الايماج مالها image est plus petite que objet. صافي.
الوغ بلو بيتيت كو اوبجي، يعني انها صغيره على الاوبجي، يعني ان ايماج لقاوها صغيره على واحد الاوبجي اللي غادي يكون عندنا كبير. نتمنى انكم فهمتوا كيفاش استنتجنا لا غولاسيون دو كونجيغيزون، وكيفاش وهاد الغولاسيون هادي نتاع لو غرانديسمون حتى هي خاصها تحفظ. يعني اشنو قلنا لا غولاسيون هادي ديال غرانديسمون هادي خاصها تحفظ هادي، او غولاسيون دو كونجيغيزون نكتبوها هنايا، او غولاسيون دو كونجيغيزون حتى هي خاصها تحفظ. غولاسيون de conjugaison. Bien. conjugaison. relation de conjugaison خاصها تحفظ بحال السميه ديال واحد على او ا بريم ناقص واحد على او ا، راه تقريبا بحال سفيليك تقريبا. هنا كان عندنا اف، هنا عندنا ا، كتساوي لنا واحد على او اف بريم، كتساوي لنا واحد او اف بريم. كيساوي لنا ديستونس فوكال، واحد على اف، واحد على كتساوي لنا سي. وهذه هي لا غولاسيون دو كونجيغيزون. يعني هاد الفيديو كامل كيهضر على هاد جوج خاصيات هادو حفظهم. وإلا ما فهمتيش كيفاش دير البروف لهادي لهاد غولاسيون دو كونجيغيزون، حفظ هادي وهادي خاصها تحفظ، لان تحتاجوها بزاف في التمارين، حيت سمعنا لي نونتي غتخدم هادو ضروري، هاد الجوج هادو غتخدمو. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.